مشاهدي قناة باستارز، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. وجه اليوتيوبر أنستينا لأنصار مولودية الجزائر وشبيبة القبائل رسالة توعوية ركز فيها على ضرورة التشجيع بتحضر دون أذية المشجع المنافس، وهذا لتفادي ما حدث للمشجع المرحوم وليد مناصر مولودية الجزائر الذي سقط من مدرجات ملعب علي عمار بعد الشغب الذي حدث هناك. السلام عليكم خاوتنا، ان شاء الله تكونوا بخير. غدوه ان شاء الله ماتش شباب مولودية JSK، زوج فرق كبار. ما انا بصفتي مناصر تاع JSK حبيت نقول مرحبا بكامل خاوتنا تاع مولوديه، والدار داركم، وان شاء الله هذه occasion نحيو فيها العلاقات الشابة والتاريخية ما بين JSK ومولوديه، parce que عيب تكون عداوة بين زوج فرق كبار كيما هادوما. ولازم مالا كامل نكونوا فاهمين باللي كاينين اللي provoquer، كاين اللي ما تساعدهمش يكونوا متوحدين. واش بيكم؟ لازم toujours العداوة والفتنة ما بين المناصرين. انا personnellement ملي كنت صغير ن supporter JSK ونحب مولوديه وما عندي مشكلة مع حتى واحد. déjà مرحبا بكامل الفرق تاع l'Algérie، parce que هذه كرة قدم pas plus. معليش دوكا normal القصرة بالك، انا هاملك صحابي، انا ها صحابي كامل مولوديه يا اخي راكم تعرفوهم، ورانا ن tourner كيف كيف les vidéos تاعي كامل كيف كيف. هاوليك خونا جمعه، هاوليك خونا هشام، اضرب نينجا les vitamines الغدوه حبيبي، لازم لك l'énergie الغدوه. معليش normal القصرة، انا شغل نضل نهبلهم يهبلوني، بصح انا مانيش جاي حنروح نتاثر ب les pages اللي بالك يمشوا فيهم دراري صغار ولا ب les commentaires. واش نضرب مع خاوتي في اطار كره القدم برك. باينة هذه، كي نحب JSK انا لازم نولي نكرههم؟ non، بنادم ما يكونش جايح ويتاثر بهاد les publications هذوما تاع الفتنة. نتالبهم يتالبوني في اطار كره قدم، يخلص الماتش تخلص الحكاية، كل واحد يشوف حياته، parce que اللي يزيد على اطار كره قدم انا pour moi جايح. مازال la bagarre العنف، واحد مسكين راحت له عينه، مسكين خونا وليد الله يرحمه، ماتش صرا فيه موت، خسارة تاع روح، ان شاء الله ربي يرحمه. normalement كره قدم فرجه، من الماتش تاع غدوه ان شاء الله occasion اللي انا personnellement والله غير نتمنى تولي العلاقة الشابة اللي كانت بين مولوديه و JSK كيما كانت من بكري. وانا هضرت على كل حال على مولوديه JSK، بصح هاد الهضرة وهاد ال message شغل كامل الانصار تاع الفرق الاخرى، parce que مشكلة كبيرة. واذا كره القدم هي اللي تبني عليها حياتك، parce que ت supporter JSK ولا مولوديه ولا سطيف ولا وهره ولا الياسما، اخرتها رانا عايشين كامل معيشة وحده، والفاهم يفهم. لعرض إعلاناتكم على باقة باستارز تواصلوا معنا عبر البريد الإلكتروني وتطبيق الانستغرام، وتشجيعا لنا اضغطوا على زر الإعجاب واشتركوا في باستارز على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، تيك توك، انستغرام.